بهذه المناسبة عيد الأضحى المبارك قامت مصالح مديرية النقل بالإعداد مخطط خاص لأجل التكفل بتنقلات المواطنين. هذا المخطط تم إعداده بتنسيق مع مؤسسات التابعة للقطاع الغرار سوغرال وإيجيسيتيو إوتوزا، مؤسسات مترو الجزائر، مؤسسات ترامواي، مؤسسة إيتاك، مؤسسة مخصصة للتسيير تيليفيريك الجزائر، وكذلك لا سانتياف ومختلف نقابات النشطة في القطاع الخاص بواسطة النقل عبر الحافلات وسيارة الأجرة. من بين التدابير المتخذة في هذا الشأن قمنا بتنصيب خلية على مستوى محطة الخروبة سوغران لأجل إعطاء رخصة استثنائية والتكفل بتنقلات خلال هذه الفترة. هذا ابتداء من يوم الثلاثاء نقوم بوضع خلية على مستوى مؤسسة سوغران من أجل التكفل بتنقلات المواطنين اتجاه ولايات الوطن. الإجراء الثاني قمنا أيضا بنظام مداومة على مستوى الخطوط التي تستغلها الخواص لإضافة التنقل الكثيرة، حيث تم إعداد قوائم مسبقة. تم نشر هذه القوائم على مستوى الصفحة الرسمية للمديرية وكذا على مستوى محطة البرية، وكذلك بالنسبة أيضا قائمة لسيارة الأجرة الناشطة على مستوى مطار هواري مونديال وعلى مستوى محطة خروبة. الإجراء الثالث اللي قمنا به هو برمجة عملية مراقبة تفتيش من مفتشي المديرية من أجل مدى تطبيق هذا النظام المداومة وكذا تواجد ناقلين في الميدان. فيما يخص الإجراءات، أما يخص البرنامج الخاص بالعيد الأضحى في مؤسسة إوتوزا في فترة النهار من الساعة 6:30 صباحا إلى غاية السابعة مساء. في اليوم الأول وضعت 190 حافلة موزعة على 183 خط. أما بالنسبة لليوم الثاني والثالث وضعت 310 حافلة وتكون موزعة عبر 183 خط. أما فيما يخص الفترة الليلية التي تبدأ من الساعة 7 مساء إلى الساعة منتصف الليل والنصف ليلا، وضعت 23 حافلة موزعة على 21 خط. كما أيضا مؤسسة توتوزا وضعت برنامج خاص من أجل التكفل بتنقلات المواطنين لاتجاه المقابر. هذا وضعت 10 حافلات معدل حافلتين لتغطية 5 خطوط خاصة، وهي ساحة أول ماي نحو مقبرة العليا، ساحة الشهداء نحو مقبرة العليا، شوفالي نحو مقبرة دال إبراهيم، محطة بالجراح نحو مقبرة سيد الزين مرورا ببراقي، محطة الحراش نحو مقبرة العليا مرورا بمقبرة سيد الطيب. فيما يخص ناقلين الخواص كما قلت سابقا تم وضع نظام مداومة عبر 124 خط بواسطة 1160 حافلة، حيث تم إعداد قائمة اسمية للناقلين المداومين وتم نشرها على مستوى الصفحة الرسمية للمديرية وكذلك على مستوى محطة البرية. فيما يخص اليوم الأول تم وضع 403 حافلة تابعة للخواص، اليوم الثاني 376 حافلة، واليوم الثالث 363 حافلة. هذا بدون احتساب أيضا الناقلين الراغبين في الدخول في النشاط تاعهم بالطواعية. ويخص النقل بين الولايات حيث تم اختصاص مداومة على مستوى محطة البرية خروبة، حيث وضع قائمة فيها 27 حافلة متواجدة على مستوى محطة البرية لخروبة. فيما يخص تيليفيريك المصعد الهوائي مقام الشهيد، في اليوم الأول يكون من الساعة 1 مساء إلى غاية 8 مساء. اليوم الثاني والثالث من الساعة 8:30
صباحا إلى غاية 8 مساء. تلفريق قريش في اليوم الأول من الساعة منتصف النهار إلى الساعة 8 مساء. اليوم الثاني والثالث من الساعة 8 صباحا إلى غاية 8 مساء. مؤسسة ترامواي ابتداء من الساعة 5:30 صباحا إلى غاية 11 الليل ومطر وزر. فيما يخص مترو الجزائر من الأيام 3 للعيد البروميجي دي زوجة وجمجم. مؤسسة المترو الجزائر من الساعة 5 صباحا إلى الساعة 11 الليل. هذا ما يخص لاسنتياف. سنتياف القطار قطار الضواحي اللي تان بوليو. عندنا قطار أغا هواري بومدين انطلاق من مستوى محطة الأغا من الساعة 9:55 آخر انطلاق 6:10 مساء. محطة هواري بومدين في اتجاه الجزائر العاصمة. الانطلاق الأول يكون الساعة 12 صباحا. آخر انطلاق 6:55 مساء. قطار الجزائر زيرالدا الانطلاق الأول من محطة الأغا يكون 10:15. آخر انطلاق 6 مساء. زيرالدا في اتجاه الجزائر الانطلاق الأول يكون الساعة 10 صباحا. آخر انطلاق الساعة 6 مساء. خط جزائر ثنية يعني قلت ثنية معناتها مرورا ببعلي الحراش باتوتا. الانطلاق الأول يكون محطة القطار الثنية مرورا مرورا بالحراش دار البيضاء الويبار غاية من طول كنت أست دالجي. محطة القطار الانطلاق الأول يكون الساعة 11:20. آخر انطلاق يكون الساعة 7 مساء. ثنية اتجاه الجزائر العاصمة الانطلاق الأول يكون 7 صباحا. آخر انطلاق يكون 6 مساء. فيما يخص القطار خط الجزائر العفرون مرورا بالحراش ببعلي وباتوتا. الانطلاق الأول يكون الساعة 11:30 صباحا. آخر انطلاق 6:55. العفرون اتجاه محطة أغا الانطلاق الأول يكون على 10:45. وآخر انطلاق يكون 6:30. كاين هذا مؤسسة إيجي هي مؤسسة خاصة بتسيير محطات حيث أعدت نظام مدومة على مستوى هذه المحطات مقدر ب 19 محطة على مستوى إقليم الولاية.